السلام عليكم. واذا يلا نبداو فيديو جديد ان شاء الله مع لي كونغريونس. اذا ديما كنكملوا مع لاريتميتيك دون زد ودابا لا كونغريونس. الوغ ناخذ واحد المثال باش نفهموا لا ديفينيسيون ديال لا كونغريونس. مثلا الا خدينا مثال ناخذوا مثلا 3 ديفيز مثلا 9. شكون هو 9 اللي هو مثلا 10 موان 1 صافي. الوغ شو كنكتبو هكا ماتيماتيكمون، كنكتبو 10 اي كونغري ان 1 موديلو 3. هكا كنقرا هاد الجمله 10 اي كونغري، هاد 3 الشرطات كنقراها اي كونغري، هي اي كونغري صافي. Alors 10 est congrès à 1 modulo, هذه كنقراها modulo 3. علاش؟ شنو السبب؟ parce que 3 divise 10 moins 1. 10 ناقص 1 هي 9 و3 من القواسم ديال 9 صافي. ولا نكتب ولا او بيان حتى هذه نكتب اما 10 ديفيز 1 ولا نكتب حتى او بيان 1 10 est congrès à 1 modulo 3 ou bien je dis aussi 1 est congrès à 10 modulo 3 بحال واخا تقلب هذا وهذا باش نجي. علاش؟ لان 1 ناقص 10 هي ناقص 9 و3 راه كيقسم ناقص 9 صافي. دونك ماشي مشكل هذه. الوغ هذا هو التعريف. الوغ في لا ديفينيسيون ديالنا غير هاد 3 هذا اللي هنايا، هذا خصو يكون كينتمي لزد هنا، بي كينتمي لزد، وهذا اللي هنايا موديلو 3 خصو يكون ابارتيان ا ان ايطوال. الوغ في لا ديفينيسيون ديالنا شنو غادي نقولو؟ سوا le couple AB appartient à Z carré et N appartient à N étoile. Alors, je vais dire A est congru. A est congru à B modulo N si seulement si فوقاش كنقولوا على ا اي كونغري ا بي موديلو ان سي سولمون سي الا كان موديلو ان، الا كان هاد ان هي مثلا هذه هي سميتها ا. نرجعوا لهذا المثال هذا، هذه سميتها ا، هذه بي وهذه ان. الو فوقاش كنقولوا على ا اي كونغري ا بي موديلو ان، الا كانت ان 3 هي ان ديفيز شكون هي 10 هي ا وهذه بي. سي سولمون سي n divise a moins b. Et on écrit شنو كنكتبو هكا a est congru à b modulo n. كنكتبها هكا بهاد الطريقه صافي. دونك نعاود نكتبها رياضيا. ها هي a est congru à b modulo n كيكافئ. فوقاش كيكون ا اي كونغري ا بي موديلو ان الا كانت عندي ان ديفيز ا موان بي. وبيان حتى اللي كتب بي موان ا راه صحيح، حتى اللي كتب ان ديفيز بي موان ا راه صحيح. علاش؟ لانه الا كان ان كيديفيزي ا موان بي راه ان كيديفيزي حتى بي موان ا صافي. كنكتبو هكا. كاين لي نوطاسيون اخرين كنديرهم، كاين اللي كيكتب بحال هكا ا اي كونغري ا بي موديلو ان غير هكا اونتر بارونتيز. انا استعملت هاد لا نوطاسيون هادي صافي. إذا هذا هو لا كونغريونس. الوغ نعاود نأكد A appartient à Z, B appartient à Z و N appartient à N étoile. الوغ A est congru à B modulo N فوقاش إلا كان N divise A moins B ou bien N divise B moins A. نقدرو ناخدو مثال آخر. مثلا إلا خدينا 32 est congru à 2 modulo 5. علاش؟ car لاحظتوا معايا مزيان 5 اسكيل ديفيز 32 ناقص؟ نعم، كار 5 ديفيز 32 موان 2. 32 موان 2 هي 30 و 5 من لي ديفيزور ديال 30 صافي. دونك هذا هو لا كونكورونس. الوغ دابا نمشيو في مثال اخر نكملو. نعاودو نفس المثال هذا، نعاود نكتبو هنايا 32 اي كونغري ا 2 موديلو 5. الوغ شنو قلنا؟ شنو كيكافئ هذا؟ كيكافئ باللي 5
divise 32 moins 2. Ça fait. Alors, ملي كنقول شحال بمعنى 5 من القواسم ديال 32 ناقص 2 بمعنى 32 ناقص 2 شنو كتساوي؟ كتساوي 5 في شي عدد اللي هي 5 فوا 6 فوا 6. دونك 32 شنو كتساوي؟ نديو ناقص لهاد جوج هي 2 بلس 5 فوا 6. الوغ 32 غادي نسميها ا صافي. جوج غنسميها بي. 5 غنسميها هي ان. وهاد 6 اللي لقيتو غنسميو واحد ك. الوغ شنو غادي نستنتج؟ الا كان ا هذا هو ا اي كونغري ا بي موديلو ان شنو كاين؟ شنو كيكافئ؟ باللي ا كتساوي بي زائد ك فوا ان. صافي. دونك هذه قاعده. الوغ الا كان عندي ا اي كونغري ا بي موديلو ان سا فو دير كيل اكزيست ان كا ابارتيان ا زد. كاين واحد كا كينتمي لزد بحيث ا كتساوي هاد ا راه كيساوي بي زائد واحد ك مضروبه في ان. هذه هي العلاقه ما بين ا و بي. دونك غادي نكتبوا هذه خاصيه اخرى. دونك هذه الخاصيه الثانيه تبعها دائما ا اي كونغري ا بي موديلو ان كيكافئ il existe un cas appartient à Z tel que شكون هي A A égale B plus K fois N. بمعنى يمكن لي نمشي من هنا لهنا ومن هنا لهنا. إلا كان عندي A est congrue à B موديلو N ça veut dire كاين واحد K كينتمي لZ بحيث A هي B plus K N. إلا كان عندنا مثلا A كتساوي B plus K N ça veut dire شو كنقول؟ كنقول بلي A est congrue à B موديلو N. صافي. نمشيو للخاصية الثالثة. إلا لاحظتوا معايا مزيان دائما رجع نفس المثال 32 اللي هو أ و بي هو جوج و ان هي 5. الوغ دابا إلا لاحظتوا معايا مزيان إلا قسمنا 32 على 5 ها هي إلا قسمنا 32 سور 5 شنو كيعطينا الخارج؟ 6 والباقي هو جوج لو ريست. إلا قسمنا 2 سور 5 الوغ الخارج هو 0 والباقي هو جوج. الوغ شنو كنلاحظوا؟ ديفيزينا 32 sur 5 لقينا لو ريست هو 2. ديفيزينا 2 sur 5 لقينا لو ريست اوسي اي 2. الوغ شنو كنقول؟ الوغ الا كان عندي ا اي كونغري ا بي موديلو ان سا فو دير كو ا اي بي عندهم لو ميم ريست ديال لا ديفيزيون اوكليديان. هذه كتسمى لا ديفيزيون اوكليديان بار ان اللي هو المثال ديالنا مثلا جوج. الوغ غادي نكتب القاعده دائما. alors si A est congru à B modulo N alors كيكافئ A et B ont le même reste de la division euclidienne par N. De la division euclidienne par N. الوغ هادو دابا ثلاثه ديال الخاصيات نقدر نمونطري لا كونغريوس. الوغ باش نعاود دابا من هنا نعاود هاد الخاصيات ا اي كونغري ا بي موديلو ان. هاد ا كينتمي لزد بي كينتمي لزد و ان كينتمي لان نجمع. الوغ شنو كاين هذا؟ سا فو دي كيكافئ بلي ان ديفيز ا موان بي او بيان ان ديفيز بي موان ا. صافي. هادي الخاصيه الاولى. الا كان عندي عاوتاني خاصيه الثانيه الا كان ا اي كونغري ا بي موديلو ان سا فو دير بلي هاد ا راه كيساوي بي زائد واحد ك فوا ان. ا كيساوي بي زائد واحد ك مضروبه شي عدد مضروب في ان. الخاصيه الثالثه ا كونغري ا بي موديلو ان سا فو دير بلي ا و بي عندهم لو ميم ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان بار ان. الا قسمت ا سور ان ولا بي سور ان غنلقى لو ميم ريست. الوغ غادي نقدروا نبرهنوا عليها. الا بغيتو نبرهنوا عليها دونك فوالا. دونك عندنا ايكيفالونس. اول حاجه غادي نمونطري السيزام الاول ها هو سيبوزون غنفترضوا بلي ا اي كونغري ا بي موديلو ان ونمونطريو بلي ا و بي عندهم لو ميم ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان بار ان. الوغ كيستلزم الوغ الا كان ا اي كونغري ا بي موديلو ان سا فو دير ان ديفيز ا موان بي. مزيان كيستلزم ملي كنقول ان ديفيز ا موان بي بمعنى ان بمعنى a moins b راه c'est un multiple de n. Ça veut dire qu'il existe un k appartient à z tel que a moins b égale k fois n.
صافي. اذا هاد ا موان بي هو شي عدد مضروب في ان كيستلزم. دونك il existe un cas appartient à z tel que ندير هنايا a هي b plus kn. مزيان. الوغ انا وصلت لهاد النتيجه هادي. الوغ شنو غنعرفو؟ b نقدر نعوضو تا b في لا ديفيزيون اوكليديين سور ان. الوغ b شنو كتساوي؟ غادي نبوزيو بلي b كتساوي واحد q فوا n بلس r tel que r supérieur 0 inférieur strictement à b à n عفوا. الوغ هادي كتسمى لا ديفيزيون اوكليديين. b شنو كيساوي؟ المقسوم كيساوي المقسوم عليه في الخارج زائد b الا قسمتها على n شنو كتعطيني؟ بحال هكا b قسمتها سور n. الوغ الخارج هو q والباقي سميتو r. الوغ b شنو كتساوي؟ q فوا n بلس r مع r supérieur égal à 0 أصغر قطعا من n. صافي. دونك نعاود هنا. دونك هنا شنو عندنا؟ a égal b plus kn كيكافئ و b غادي نعوضها بهذا الشيء. دونك a égal شكون هي b؟ هي q فوا n بلس r بلس kn. مزيان. دونك a égal نعمل هنا بلو n. دونك كولون بلس بلس k فوا n بلس r. الوغ هادي شنو كتلاحظ؟ إلا لاحظتو معايا مزيان هاد الكتابة تا هاد r هاد r ديجا قلنا كبر من زيرو وصغر قطعا من n. هادي راها ديفيزيون اوكليديان. علاش؟ بحال اللي قسمت a سور n شنو عطاتني في الخارج؟ q بلس k هذا راه كينتمي ل z وعطاتني في الباقي r. دونك بمعنى هاد r ماذا يمثل؟ راه هو لو ريست. دونك r est le reste de la division euclidienne de a par n. Alors finalement شنو هنا لاحظتوا معايا مزيان؟ le reste de la division euclidienne de b par n هو r و le reste de la division euclidienne de a par n حتى هو لقيتو r. دونك عندهم le même reste. Donc a et b ont le même reste de la division euclidienne par n. دابا غنوض الحاجه الثانيه. الدوزيام كا شنو غادي نفترضوا؟ غنفترضوا بلي a et b عندهم لو ميم ريست ونمونطري بلي a اي كونغري ا b موديلو n. الوغ غادي نفترض مثلا a هي واحد مثلا القسمه الاقليديه هي q فوا n. غنقسم a على n هي q مضروبه في n بلس r avec r supérieur égal à 0 inférieur strictement à n. ونفترض بلي b حتى هو ملي غادي نقسم b على n غادي يعطيني لو ميم ريست. صافي. بلاص q غادي نكتب هنا q بريم فوا n بلس نفس r. ها هو لو ريست هنا هو r ولو ريست هنا r. طبعا الحال دائما r خصو يكون اكبر من او يساوي 0 اصغر قطعا من n. الوغ خصني دابا نمونطري بلي a اي كونغري ا b موديلو n. صافي. دونك باش نمونطري a اي كونغري ا b موديلو n خصني نمونطري بلي n ديفيز a موان b. دونك غادي نحسب a موان b. a موان b هي qn plus r moins q prime fois n moins r نفس فوالا a moins b donc qn plus r moins q prime n moins r. alors هادشي r مع r دونك كتساوي نعمل ب n دونك q moins q prime fois n. شكرا. a moins b كيساوي عدد مضروب في n هذا راه كينتمي ل z. دونك شو استنتجت التالي؟ بلي a moins b كيساوي واحد العدد مضروب في n بمعنى a moins b مالو est un multiple de n و n un diviseur ديال a moins b. دونك n est un diviseur de a moins b. و إلا كان un diviseur ديال a moins b ça veut dire مالو a est congrès à b modulo n. وهذه هي الطريقه باش برهنا عليها. إذا نشوفوا دابا بعض الخاصيات المهمه ديال لي كونغريونس. Alors soit A et B, C et D appartiennent à Z4, ça veut dire appartient à Z, et N et K, deux entiers naturels non nuls, appartient à N étoile. Alors خاصية الأولى si A est congrès à 0 modulo N, ça veut dire que N divise A. احنا كنعرفوا إلا كان A congrès à 0 modulo N, ça veut dire N divise A moins 0, A moins 0 هي A. Alors شي مرات في التمارين باش تمونطري بلي واحد العدد N non nul divise A, alors شنو تمونطري؟ تمونطري بلي A est congrès à 0 modulo N. صافي. الخاصية الثانية
Alors R est le reste de la division euclidienne de A par N. Qui كفى باللي A est congrès à R modulo N et R supérieur ou égal à 0 inférieur strictement à N. Alors il est qu'un R هو le reste de la division euclidienne. ناخذ غير باش نفهموا هذه غنحتاجوها حتى هي. إذا كان R هو le reste de la division مثلا ناخذ مثلا 41 divisé par exemple على 3 صافي 41 على 3 مثلا فيها 13 39 ياك وكتبقى 2. alors le reste هو 2. alors شنو غادي نلاحظوا هذا هو A فوالا وهذا هو لو ريست R وهذه هي N. alors شنو كاين هذا قسمت A على 3 عطاتني 13 والباقي هو 2. alors شنو كنستنتج باللي A اللي هو 41 est congrès à 2 modulo 3. علاش كاخ إلا حطيتو مزيان 3 ديفيز 41 ناقص 2 اللي هي 39 و3 من القواسم ديال 39 حقاش 3 في 13 هي 39 صافي. الوغ هي هادي. الوغ إلا كان R هو لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديenne دو A par N الوغ هذا كيعني باللي A est congrès à R modulo N. بطبيعة الحال R محصور من 0 1. الحالة الثانية إلا كان A est congrès à R modulo N. إلا لقيتو شي مرة في تمرين عندك A est congrès واحد العدد modulo N وهذا العدد R supérieur ou égal à 0 inférieur strictement à 1. شنو هو الاستنتاج ديالك؟ كتستنتج باللي R هو لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديenne دو A par N. مثلا غير بحال هنا عندك مثلا في التمرين بحال عندي 41 est congrès à 2 modulo 3 ياك مزيان وهاد 2 شنو كنلاحظوا راه supérieur ou égal à 0 أصغر قطعا من 3 بمعنى شنو كيعني هذا 2 شكون هو le reste est le reste de la division euclidienne de ديال من 2 41 par 3 صافي. الوغ غير تشوفوا هذه مزيان كما قلنا غير هذا العدد هذا خصو يكون اكبر من او يساوي 0 اصغر قطعا من هذا العدد. الوغ كنستنتج بلي هذا العدد هذا راه هو لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديين ديال هذا العدد على هذا العدد صافي. وبنفس الطريقه عاوتاني يمكن لي نمشي بالعكس الا كان جوج هو الباقي مثلا ديال القسمه الاقليديه 41 على 3 كنستنتج بلي 41 est congrès à 2 modulo 3. alors عندي خاصيات اخرى. alors عندنا A est congrès à A modulo N. donc باين علاش باسكو N divise A moins A moins A هي 0 واي عدد صحيح طبيعي يعني فهو كيقسم الصفر صافي يعني الصفر مضاعف ديالو. alors A est congrès à A modulo N. alors إلا كان عندك A est congrès à B modulo N ça veut dire que B est congrès à A modulo N. إلا تفكرتوا هذه هي ملي كنا كنهضروا في لي غولاسيون ديكيفالونس كنا كنقولوا هذه كنسميوها سيميتريك. إلا كان X relié avec Y alors حتى Y relié avec X. حنا عندنا A est congrès à B modulo N لقينا باللي B est congrès à A modulo N. ça veut dire شنو كنقول كيفاش دايره لا كونغريونس اي سيميتريك. داك غندير لها بحال هكا لا كونغريونس موديلو هنا شنو هي سميتها موديلو ان كي دايره اي سيميتريك صافي تفهمنا سيميتريك. هنايا A est congrès à A modulo N ça veut dire هي ملي كنقولوا ريفليكسيف X est relié avec X. حنا عندنا A est congrès à A modulo N ça veut dire la congruence modulo N هي هذه لا غولاسيون مالا est réflexive. إذا الكونغريونس موديلو ان ولا لا كونغريونس كي دايره ريفليكسيف وسيميتريك. وهنا شنو لاحظتوا A congrès à B ou B congrès à C donc A congrès à C modulo n هي هذه A relié avec X relié avec Y Y relié avec Z donc X relié avec Z كتسمى ترانزيتيف. alors la congruence modulo n est transitive. alors شنو كنسولو في التالي la congruence كي دايره réflexive symétrique et transitive. Ça veut dire que c'est une relation d'équivalence. Alors كتبان في التالي la congruence modulo n غادي ندير لها بحال هكا est une relation بطبيعة الحال n كينتمي ل n نجمة est une relation d'équivalence dans Z.
صافي دونك سي اون ريلاسيون ديكيفالونس. الوغ هادو خاصيات مهمين كما قلت. عندنا A est congrue à A modulo N. إلا كان عندنا A est congrue à B modulo N alors حتى B est congrue à A modulo N. إلا كان عاوتاني A est congrue à B modulo N و B est congrue à C modulo N alors حتى A est congrue à C modulo N. عندي واحد الخاصية أخرى اللي كتسمى لا compatibilité avec les opérations. alors إلا كان عندي A est congrue à B modulo N و C est congrue à D modulo N alors يمكن لي نجمع A plus C est congrue à B plus D modulo N. وحتى لا multiplication A fois C est congrue à B fois D modulo N. alors من هنا درنا الزائد شو كنقولوا هذا الزائد اللي كاين في الزائد. alors كنقولوا بلي لا congruence مالها est compatible avec l'addition. صافي la congruence est compatible avec l'addition. وهنايا شنو درنا A est congrue avec B ou C est congrue avec D alors A fois C est congrue avec B fois D. alors في هذه الحاله كنقولوا la congruence est compatible. هنا شنو العمليه اللي درنا la multiplication. alors اش سميت انا compatibilité avec l'addition et multiplication. Vous savez? alors la congruence est compatible avec l'addition et la multiplication dans Z. خاصية ثالثة إلا كان عندي A est congrue à B modulo N alors حتى à la puissance K est congrue à B à la puissance K modulo N avec K appartient à N étoiles. alors في هذه الحالة كنقول بلي la congruence est compatible avec les puissances. alors يمكن لكم تمونطريو هاد الخاصيات هادي ديال الجمع وديال الضرب. انا غادي ندير بالنسبه لهاد الجوج نمونطري وحده فيهم ديال الجمع ولا ديال الضرب. مثلا ها هي نفترضوا بلي A est congrue à B modulo N ونفترضوا بلي حتى C est congrue à D modulo N كيكافئ. كتب ملي كنقول A est congrue à B modulo N ça veut dire A شنو كيساوي كنا كتبناها il existe un K appartient à Z tel que A égale B plus KN. هادشي اللي كنا كتبنا في التعريف ديال لا كونغريونس. وهنا il existe واحد K prime appartient à Z tel que C هو D plus KN. صافي K prime هنا صافي. alors انا دابا شنو خصني ندير خصني نمونطري بلي A plus C est congrue à B plus D بمعنى خصني نمونطري بلي N divise A plus C moins B plus D. واخا نحاول نخرج بعدا A plus C نجمع donc A plus C égale B plus D plus K plus K prime fois N. نجيب لهنايا A plus C هي entre parenthèses moins B plus D égale K plus K prime fois N. alors شنو كنلاحظوا هذا العدد هذا شنو كيساوي كيساوي واحد العدد هذا راه كينتمي لزد مضروبه في ان بمعنى هذا راه مضاعف ديال ان بمعنى ان قاسم ديال هذا. دونك فينالمون شنو كنستنتج بلي ان ديفيز A plus C moins B plus D. alors هذا شنو كيعني دونك A plus C كي دايره est congrue à B plus D modulo N.